1,000,000 حجة مع القائم، و1,000,000 عمرة مع رسول الله. زيارة الحسين في عرفة خير من 1,000,000 سنة. عن الصادق عليه السلام يقول الإمام عليه السلام: من زار قبر الحسين عليه السلام يوم عرفة كتب الله له 1000 حجة مع القائم عليه السلام، و1000 عمرة مع رسول الله صلى الله عليه وآله. وعتق 1000 نسمة، 1,000,000 إنسان يحرر، 1,000,000 عبد يعتق. وحملان 1000 فرس في سبيل الله، يعني يسلح ويدجج 1,000,000 مجاهد في سبيل الله، 1,000,000 مجاهد. وسماه الله عز وجل عبدي الصديق، آمن بوعدي. وقالت الملائكة فلان صديق زكاه الله من فوق عرشه، وسمي في الأرض كروبيا. كل